غصب عنك او برضاكي مش ذنبي انت اللي حلوه بزياده او يمكن احلى واحده ست البنات لو البنات يتقارنوا اصلا بيكي قولي يا حبيبي ولا افضحي كمي بحبك احضن الحضن من حلاوته هينسيكي اسمك لو حبوا يحطوا في المعجم جنب كلمه جميله صوره اكيد هيختاروها ليكي بس انت ما نعيش ولا ثانية في غيابه حسيت انه بالحب.